Database System Main Components. الصورة دي بتوضح لنا مكونات ال Database System. زي ما عرفنا هو بيشمل ال Database وهي اللاير اللي تحت هنا، وبيشمل ال DBMS اللي هو السوفت وير اللي بيكنترول ويمنتين ال Database، وممكن نقول كمان إنه بيشمل ال Application Program وده الانترفيس اللي ال End User بيتعامل عليه. فال End User بيستخدم ال UI بتاعه اللي هو ال Application Program عشان يعرف يأكسس ال Database. زي مثلا إنك دخلت على e-commerce ويب سايت وبتتعامل عليه، ده ال UI الخاص بيك كيوزر، بس انت مش شايف ال Database في الباك اند. اما بالنسبة لل DBMS فهو مقسوم لجزئين، جزء بيبروسس الكويريز اللي جاية من ال Application Program، والجزء التاني هو اللي بيأكسس ال Database نفسها ويرجع لي منها المعلومة أو يضيف أو يعدل فيها. جزء ال Database مقسوم لجزئين، Database Definition Metadata وال Store Database. الميتاداتا هي مجموعة المعلومات اللي عن البيانات بتاعتي، كمثال اسم الجدول، أسماء الكولمز، الداتا تايب الخاصة بكل كولم، أنواع الكونسترينز المحطوطة على الجدول، مين اللي ليه صلاحية إنه يدخل على الجدول ده ويشوف بياناته، أسماء وباسوردز اليوزرز اللي هتستخدم الداتابيز، الداتابيز اوبجكت ستراكشر بشكل عام يعني. الترانزاكشنز وتعاملاتي مع الداتابيز برضو متسجلة في لوج فايلز، ودي كمان جزء من الميتا داتا. في كل المعلومات اللي محتاجة أعرفها عن الداتابيز بتاعتي بتبقى موجودة في الميتا داتا. لكن الستور داتابيز دي البيانات نفسها، كمثال محمد مواليد سنة 80 مرتبه 10,000. المعلومات اللي أنا قلتها دي هي دي الستور داتابيز، لكن إن الجدول ده اسمه employee أو الكولم ده اسمه name أو ده اسمه salary، فدي البيانات الموجودة في الميتا داتا أو ال database definition. من اللي احنا قلناه نقدر نستنتج مميزات ال DBMS. أول حاجة بقيت قادر أتحكم في ال redundancy، الداتا موجودة في مكان واحد ويوزرز مختلفين بيعملوا accessing للداتا دي. بقيت قادر أتحكم في ال unauthorized access أو الغير مسموح ليهم بالدخول الداتابيز، بإني بكريت مجموعة اليوزرز وأنا اللي بحط مجموعة ال privileges أو الصلاحيات اللي ليها على الداتابيز دي. Enforcing integrity constraints. Integrity of data معناها إن الداتا بتاعتي بتطبق business rules معينة وكمان ال logical rules للداتا. فلو عندي column مثلا أرقام تليفونات مش هيسمح إن يدخل فيها text، ولو عندي column رقم البطاقة مش هيسمح إن 2 يبقى داخل ليهم نفس الرقم لأنه unique. Inconsistency can be avoided. ده بيأكد على إن الداتا بتاعتي لما بقت في مكان واحد لما يحصل update في الداتا كلنا بنشوفه في نفس الوقت. بال DBMS كمان بقيت عارف أعمل باك اب للداتابيس بتاعتي في شكل compressed files ما بتستهلكش مساحة كبيرة، فلو حصل أي مشكلة أقدر أعمل recovery للداتا وما تبقاش ضاعت. أما عن العيوب اللي ممكن نتعامل معاها في ال DBMS، أول حاجة إنها بتحتاج expertise to use. ده رول ما كانش موجود عندي قبل كده في الشركة، فدلوقتي محتاج أعين حد عندي بيعرف يتعامل مع الداتابيز. ال DBMS تعتبر مكلفة، مش بس تكلفة السوفت وير نفسه وإنما كمان تكلفة الانفراستراكشر والنتوركس اللي ممكن أحتاج إضافتها عشان أحط عليهم الداتابيز نفسها وتقدر تسبورت عدد اليوزرز اللي أنا محتاجها. فكرة إن عندي ميتا داتا في الداتابيز بتاعتي بتساعدني إن أقدر أعمل نقل من DBMS ل DBMS تانية، بس العيب اللي ممكن يظهر هنا إن في DBMSs مش متوافقين مع بعض، ما اقدرش انقل البيانات بسهولة. بس المشكلة دي بقدر احلها اني استخدم third party tool عشان تسهل لي الترانسفير ما بينهم.